Salam alaikum, salut tout le monde, j'espère que vous êtes tous en bonne forme. تكونوا كاملين بخير. Alors في هاد لا سيونس هادي لا سيونس نيميرو 4 اللي داخله في لا ريفيزيون ديال المراجعه اللي هي موجهه للمترشحين الاحرى اللي عندهم الدورة الاستدراكية. غادي نشوفوا فيها اي نوفيل شوز. اوكي نشوف فيها لي ريجستر ليتيرير. اوكي اولا لي طوناليتي اولا لي طون. ديجا فاش شرحنا هاد الدرس هذا قلنا شنو العناوين اللي ممكن او الاسماء اللي ممكن تعطى. اوكي لي ريجستر لي طوناليتي او لي طون. ما غاديش نعاود الدرس كامل في هذه الحصه هذه، ولكن نذكروا بشي امور ونعاودوا نشوفوا شي حويجات بخصوص الطريقه باش كيتحط السؤال في هذا الدرس هذا. يلا المترشحين اللي معايا في لو جروب غادي غيكونوا ديجا شافوا هذا لو بي دي اف هذا لو فيشي هذا، لانني كنبارطاج معكم من قبل كنحطوه في لو جروب. لكن الناس الاخرين تقدر تلقاوه في السيت molfrancais.com. غنخلي لكم الرابط اللي غيديكم ديريكتومون هذا الفيشي هذا، هذا لو سيبور هذا. الرابط غتلقاوه تحت من هذا لا فيديو هذه. يالوغ على بركه الله. هنايا غتشوفوا غادي يكون عندنا نصوص، ونتمنى ما تخلعوش بهاد النصوص. هاد النصوص بحالهم كيتحطوا لنا في ليكزامان. اوكي غير هو حطيتهم هنا باش حيت هاد الطريقه اللي نقدروا نشوفوا فيها تطبيق على هاد الدرس هذا. داكشي علاش الا قلبتو في الانترنت غادي تلقاو بزاف التمارين على لي روجيستر ليتيرير، ولكن في السيت راه ديجا حطيت لكم شي وحدين. هذا واحد اخر. يالوغ كنقولوا هنايا هاد النص هذا ما غاديش نقراو كله، ما غاديش نشرحو كله باش نربحو شويه الوقت. الوغ كنقولوا هنايا سي نو فيان با وإلا ما جاوش ريبيتا لو فيار. الوغ هو تيدوي على شي وحدينات، يعني شي بنات ولا شي عيالات. شكون اللي تيدوي هنايا ريبيتا؟ يعني كيكرر، يعني كيعاود، يعني ما قالهاش غير مره واحده. اون سونغلوطون يعني هو كينتحب، هو عنده نحيب. اوكي يعني شي واحد اللي ماشي في شي حاله طبيعيه. مي جو سوغي مور. الوغ ولكن انا غنموت. مور دون ان اكسي دو راج، غادي نموت غير بالغضب ولا راج. نقول حتى لهذاك المرض اللي كيكون عند الكلاب واللي تيخليها تكون يعني كتجهل. اوكي واللي عطاتو هذاك لاباس تيولي فيها حتى هو هذاك الداء. اوكي الوغ دو راج لكن نقصد بها الغضب. لا راج مو غاني. En ce moment, je vois ma vie entière. فهاد اللحظة هادي كنشوف حياتي كلها هي. Je suis dupe. Je suis dupe. هذا كيقصد بها أنا تخدعت. Ils ne m'aiment pas. ما كيبغيونيش. Ils ne m'ont jamais aimé. ما عمرهم بغاوني. Cela est clair. هادشي واضح. حتى لهنا واش عرفتو على من داوي؟ شكون هو لو فيار العجوز هنا اللي داوي وداوي على شي وحدينات وتيقول هما ما كيبغيونيش، ما عمرهم بغاوني، تخدعت، غنموت. شكون هذا؟ هادو tout simplement لو بير غوريو في لا فان ديال ليستوار ديالنا. اوكي لا فان ديال ليستوار ديالنا، حيت في لو بير غوريو عندنا 4 الاجزاء الى عاقلين. الجزء الاخير العنوان ديالو هو لا مور دو بير، يعني الموت ديال الاب. وكنسميوه لو بير حيت عنده جوج بنات وهما اللي تيدوي عليهم هنا. تيقول الا ما جاوش لانه تيموت السيد وحداه شكون؟ حداه اوجين دو راستينياك، لكن بناتو ما كاينينش حداه. اوكي تخيلوا معايا شي واحد تيموت وتيتمنى انه بناتو يكونوا حداه. غادي نزيد واحد شويه. الوغ تيقول هنا بلوس ils auront tardé قد ما زادوا تعطلوا moins ils se décideront de à me faire cette joie. يعني قد ما تعطلوا بزاف قد ما غاديش يمكنوني من هاد السعاده هذه. يعني غيفرح الا شافهم، ولكن تيشوف بان قد ما تعطلوا قد ما الامال في هذيك يعني السعاده ولا في هذيك الفرحه بليطو اللي غادي توقع ما غاديش توقع، لانه قريب تيموت السيد. الوغ جو لي كوني، يعني تيقول هنايا كنعرفهم. Ils n'ont jamais su, ما عمرهم عرفوا rien deviner mes chagrins. ما عمرهم خمموا في mes chagrins، في المآسي ديالي ولا الأحزان ولا شي حاجة بحال هكا. de mes douleurs في الآلام ديالي، de mes besoins يعني داكشي اللي كيحتاج. وهنايا ردوا معايا البال، هنا كاين ان شون ليكسيكال. لي شاغران، لي دولور، الآلام والأحزان. هنايا الموت. غنزيدو مازال غنقصو شي حويجات. أو زاد الحويجات هنايا. الوغ كريفيلو تيقول حتى إلا طلبوا مثلا يفقئوا يعني يفقئوا عينيه، غادي يقول ليه كريفيلي، غيقول ليهم بليتو كريفيلي. اوكي سي بون. الا جينا مثلا لهنايا
تيقول هنا leurs enfants me vengeront. الابناء ديالهم يعني ابناء ديالهم الاطفال ديالهم غادي ينتقموا ليا، يعني داكشي اللي داروا فيه هاد البنات هادو الاولاد اولا الابناء ديال بناتو يعني الاحفاد ديالو غينتقموا ليه. اوكي سي بون. تيقول هنا il faut toujours se faire valoir، خاص الواحد دائما يعطي قيمه لراسو، يخلي لراسو قيمه ولا شي حاجه بحال هكا. اوكي الوغ elle commet يعني اقترفوا tous les crimes en un seul، اقترفوا كاع الجرائم يعني في جريمه واحده. مي allez donc dites-leur donc que allez donc يعني ما تيهضر هنايا راه كيهضر مع اوجين تيقول ليه سير، فهمتيني، تطلب منه يعيط عليهم قول لهم اش ne pas venir يعني الا ما جيتوش سي ان باريسيد. ان باريسيد يعني قتل الاب ولا قتل الوالدين ولا شي حاجه بحال هكا. اوكي يعني جريمه في حق الاب، الا ما جيتوش راه تديروا بحال هكا. وديجا هو قال لك اقترفوا كاع الجرائم في واحد. اوكي سي بون. الوغ هنايا كيقولوا كري دون كوم موا، يلا غود بحالي، انت غود بحالي. اي نازي يعني كيعيط على اناستازي تيقول لها اي نازي، اي دلفين باغ اكزومبل venez à votre père qui a été si bon pour vous. اجيو عند باباكم ولا عند باباكم اللي كان مزيان معكم، كيسوفر اللي كيعاني. وهاد الكلمه اللي بغيت لا سوفرونس غادي نزيدوها على هذيك الكلمات اللي قلنا قبيله. نقولوا الحقل الدلالي ديال المعاناه، الشغل ليكسيكال ديال لا سوفرونس. اوكي تيقول لنا موغيج دونك كوم ان شيان، واش انا غنموت بحال شي كلب. فوالا ما ريكومبونس، هذا هو الجزاء ديالي، لابوندون يعني التخلي، تخلاو عليه. هنايا قلت لكم شي حويجات اللي غيفهموكم بلان النص هنايا كله هو هضره ديال من هضره ديال لو بيرغور. حويجات اللي قلت دابا غتمكننا انا نعرفوا ولا نجاوبوا على هاد لا كاستيون هادو. تيقولنا السؤال الاول quel est le registre dominant dans le texte، يعني من الاسئله اللي كطرح بزاف يعني في هذا الدرس هذا. اشنا هو لو ريجستر اللي مسيطر؟ علاش مسيطر؟ لانه الا جينا نقلبوا راه كاينين دوطخ ريجستر في نفس النص. اوكي نجاوبوا اولا نقول لكم بحال اش. الوغ quel est le registre dominant dans le texte؟ واش ايرونيك؟ نتوما عارفين غادي ندير واحد الغابيل بالزربه. ايرونيك كنكونوا كنضحكوا وهذا النص ما كيضحكش، كنكونوا كنضحكوا ملي كنكونوا كنسخروا من شي واحد. اوكي الوغ اون بروفوك لو ريغ، كان يعني ملي غتسمعني كنقول هاد الهضره هادي انت غادي تضحك، ولكن عن طريق اش؟ عن طريق لا موكري يعني السخريه، الاستهزاء. هاد الشيء ما كاينش. واش باتيتيك؟ باتيتيك هو ملي تيكون عندنا لوغسكون بروفوك ولا اون سوسيت لا بيتيي، الشفقه عند الشخص. اللي كنعاود لك مثلا قسطي ولا شي حاجه وقعت ليا ولا ديال شي واحد وكنحاول ناثر فيك نكسب العطف ديالك، انا كنقول استعملت لو ريجستر باتيتيك. اولا لو ريجستر كوميك، ما كاينش الكوميك هنا، ما كايناش لا كوميدي، هذه مساله مفهومه. الوغ اللي عندنا هنايا كجواب الوغ سي لو باتيتيك. مزيان هو لو باتيتيك. علاش؟ لانه الكاتب هنايا اولا الراوي حاول ياثر فينا في هذا النص الطويل، وباقي بعد منه راه باقي يعني نفس الشيء مستمر. السيد كيعاني كيموت، كيدوي على الالم، كيدوي على المعاناه، ودائما في غياب ديال جوج بنات. اوكي ندوز دابا لا جوستيفيكاسيون. جوستيفي votre réponse. غادي نكوريجيو بزاف واحد الحاجه. من هنا كنقول لكم دائما نهار ليكزامان تكتب وقول مع راسك راه كل شيء صحيح. عاود راجع هذاك الشيء اللي عندك. اوكي عاود راجع هذاك الشيء اللي عندك، لانه كيف تشوفوا الا كتبت هذا الشيء كامل تيبان لك كله صحيح، ولكن ملي كتجي كتقرا شويه بشويه كتلقى بان كاينين اخطاء، يعني انت راسك تقدر تلقى هاد الاخطاء هادو. الوغ دائما حاول ملي تقرا وملي تحاول يعني تراجع الواقع ديالك، دير راسك بحال كتراجع لشي واحد اولا بديتي تصحح لشي واحد اخر باش تقدر تلقى الاخطاء. اوكي هذا خطا بسيط، فوت دو فخاب، لكن ربما تيكونوا اخطاء اللي هي تسميوها كارثيه. اوكي alors la justification de la réponse, là on va justifier pourquoi on a choisi pathétique comme registre littéraire. علاش استعملناها، علاش اختارينا هذا كوم registre littéraire؟ علاش؟ باسكو تو سامبلومون قلنا لوتور او لو ناراتور، لوتور هو الكاتب، لو ناراتور هو الراوي.
Ok. Alors l'auteur essaie يعني كيحاول de provoquer là le mot provoquer la pitié هي الشفقة ou la compassion du lecteur à travers خلال اش des mots et des expressions تعابير appartenant يعني اللي كتنتمي appartenant au champ lexical de la souffrance. ماشي ضروري تكتب كيف انا كتبت باش تقول راك جاوبتي صحيح. هنا ما كاينش مشكل. عطينا عطينا واحد الكلمه ولا واحد الجمله واحد الجواب. عطينا واحد الجواب اللي غتبين من خلاله انك فاهم علاش اختاريتي الريجستر باتيتيك. اوكي باش تكون الامور واضحه. نمشي دابا للتكست نيميرو 2. كنقولوا هنا مدام لا بارون. Alors madame la baronne c'est la femme ou bien c'est l'épouse de monsieur le baron ديال هذاك البارون اللي عندنا في كانديد مول القصر. Alors madame la baronne qui pesait ça veut dire les كتوزن environ 350 livres. les كتوزن شحال environ 350. اوكي نكتبوها 350 اش livre. شنو هي livre هي واحد هي اولا كتب، ولكن ما كنقصدوش بها كتب هنايا لان كيف ديجا قلت شحال من مره بان الكلمه يقدر يكون عندها معاني مختلفه. اوكي كاين امور اللي كتحكم في هذا الشيء هذا ومن بينهم السياق. الوغ ليفر هنايا كنقصدوا بها هي واحد الوحده ديال القياس. راه كاينه وحده ديال القياس اللي كتهمنا هنا ديال الكتله لا ماس. اوكي واش هاد الوحده ديال القياس شحال فيها كل ليفر. الا قلنا باغ اكزومبل 1 livre est égal à A. Alors كيساوي اش غير كفكرة تكون عندك est égal à presque 100 ou bien 500 غرام يعني 500 غرام يعني نص كيلو tout simplement. مزيان يعني هنايا باش نحصلوا على شحال من كيلو باش نفهموا شحال من كيلو شنو خصنا نديرو نقسموا على جوج tout simplement. يعني هاد السيده هادي فايته 150 كيلو. نتوما تفهموا شنو بغيت نوصل لكم كفكره. هاد السيده اللي فايته هاد الوزن هذا يعني بالغنا. اوكي هادي حاجه الاولى. وعاد تنقولوا ساتيغي par là une très grande considération. بحال قلتي كتجذب ليها الناس وكتعطى واحد الاعتبار واحد التقدير كبير بهذا الشيء هذا لانها في الوزن ديالها كبير يعني عامره بزاف غليظه ولا. اوكي faisait les honneurs de la maison وهي اللي كتحضر الشرف ديال الدار يعني ديال القصر avec une dignité بواحد الكرامه qui la rendait اللي كتخليها encore plus respectable اللي كتخليها تكون محترمه اكثر. اشنو بالكم في هاد الهضره هادي غادي نشوفوا. الوغ جو معايا هنايا كنقولوا كومون مدام لا بارون ايتال ديكريت كيفاش توصفات. هنايا عطيتكم واحد لو طابلو هنايا ديال 4 كولون. الوغ نقولوا 2 كولون وعندنا 2 لين ماشي عندنا 4 كاس. غنشوفوا دابا لا ديسكريبسيون فيت دون لا بروميير لين دو تكست واش فالوريزونت ولا ديفالوريزونت. انا غادي مره كنجركم ربما حتى درس واحد اخر ديال لي موداليتي. الوغ ردوا معايا البال هنايا الا جيت عاوتاني قلت مدام لا بارون كي بوزي انفيرون 350 ليفر. افترضوا اننا تندويو على واحد السيده وقلنا عليها بانها توزن بزاف بحال قلتي راه غليظه بزاف. الوغ واش في نظركم هادي ديسكريبسيون فالوريزونت ولا ديفالوريزونت؟ سي ديفالوريزونت ما كيحتاجش التفكير بزاف.
اوكي. ولكن جينا لو ريست دو تكست، هنا لو ريست دو تكست يعني ما تبقى في النص كنقولوا ساتيغي باغ لا اون تري غروند كونسيديراسيون، كتجيب لها واحد التقدير كبير، واحد الاعتبار كبير، وهي اللي كتحظى بالشرف ديال الدار، كرامه ايتترا، كلهم حويجات زوينين، كتولي هي اللي تتولي محترمه اكثر الى اخره، كلهم حويجات زوينين. الوغ لا le reste de ce texte là en fait elle est décrit d'une façon valorisante، بواحد الطريقه اللي كتعطي القيمه لواحد نورمالمون. مزيان، هادشي كله هو راه بينا نوصلوا به واحد الحاجه تمنى تردوا معايا مزيان لبال. غنجيو دابا نقولوا quelle figure de style employée dans le texte. Si on cherche ici dans ce texte là il y a une figure de style employée. اشنو هاد لا فيغور هادي؟ هاد لا فيغور هادي غادي نعرفوها مناش؟ اوكي غنقولوا مدام لا بارون، وقلنا كي بوزي انفيرون سي بون، عرفنا الوزن ديالها، وكتجي كتقول لنا باغ اكزومبل هنا كتولي جذابه، ولا كتجذب ليها واحد التقدير زوين، او لا واحد اعتبر شي حاجه بحال هكا. شنو بان لكم؟ يعني كاين جوج الحويجات، يعني قلت العكس ديال هادشي اللي خاصو يتقال. بحال قلت مثلا باش تفهموني مزيان، بحال قلت لك واحد التلميذ، تيجيب دائما تيجي هو بالاواخر ديال القسم ديالو. اوكي، تيجي بين الاخرين ديال القسم ديالو. هادشي خلاو يحصل على مجموعه من الجوائز. شنو بان لكم؟ الوغ كاين نورمالمون كاين هنايا واحد لونتي فراز، يعني قلت العكس ديال هادشي اللي خاصو يتقال. فهمنا؟ حيت ما عمر شي امراه اللي تكون غليظه بزاف، يعني وبالغنا باش نبينو بانها غليظه بزاف، وغادي تكون يعني كتجذب لها هادشي هذا اللي قلنا هنا. مزيان. الوغ كاينه لونتي فراز، ما تخلطوهاش مع لونتي تيز ولا شي حاجه اخرى. الوغ لونتي فراز، غنعاود لونتي فراز هي واحد لا فيغور دو ستيل اللي نورمالمون كنقولوا فيها العكس ديال هذاك الشيء اللي خاصو يتقال. مزيان. quel est le procédé utilisé dans le texte؟ اشنو هو لو بروسيدي اللي تستعمل هنايا؟ اصلا هذا فولتير كيستعمل في هذا لو كونت فيلوزوفيك كونديد، كيستعمل لنا تيستعمل لو بروسيدي ديال ليغوني، السخريه، الاستهزاء الى اخره. غادي نزيدو نوضحو علاش. نكتبو دابور ليغوني. الوغ ملي كنقولوا ليغوني الاستهزاء، نوريكم كيفاش. رجعوا لهنا. فولتير في البداية ديال الكتاب ديالو وصف لنا القصر. اوكي، وصف لنا شخصيات في هذاك القصر، وصف لنا لو باغون، عطاه بعدا واحد السميه، غير في هذيك السميه اللي عطاه. الوصف ديال القصر مثلا قالنا هو احسن اجمل قصر لانه فيه نوافذ وفيه بيبان. انا كيسخر تو سامبلومون هاد لا نوبلاس. اوكي، وكيستهزئ وكينتقدها. نفس الشيء عند لو باغون كيدير ملي كيوصفوا لنا، نفس الشيء عند مدام لا باغون هنا في هذه الحاله هذه، حتى عند كونيغون. مزيان. بكل بساطه باش يبين هاد الاسياد هادو، هاد الناس هادو اللي في هاد الطبقه هذه، يعني واخا ما كيستاهلوش هذاك التقدير اللي كياخذوا كيفرضوه، ولكن ما كيستحقوش سامبلومون. اوكي، هادشي اللي كينتقد هاد السيد هذا، كينتقد لا نوبلاس. اوكي، وغادي يعطي بينات الشخصيات هذا كانديد اللي هو ما معهمش، واخا ميم ساكن معهم ولكن ما ماشيش معهم نفس، يعني ماشي في، ما عرفت كيفاش بغيت نقولها بالدارجه، ماشي من الطبقه ديالهم ولا شي حاجه بحال هكا. Alors غندوزو دابا لو تكست نيميرو 3، لو ديرنيير تكست. C'est une autre espèce de folie. هذا واحد النوع اخر من الحماق. dit Martin. Vous savez que ces deux nations sont en guerre. Alors كتعرف بان هاد الجوج دول هذا بعدا تخدم من الكانديد pour quelques arpents de neige vers le Canada. alors هاد جوج الدول هادو تيقول لها بانه هما محاربين على شي بعض الفدانات، نقدروا نقولوا بحال هكا، يعني الفدان حاجه قليله ديال الارض وديالاش دو ناج ديال الثلج لفين vers le Canada. مزيان. واشنو الاشكال اللي غيكون هنا؟ يقول كيل ديبونس، يعني داكشي اللي نفقوا، داكشي اللي خسروا pour cette belle guerre، عاوتاني بال يعني هاد الحرب الزوينه، beaucoup plus cher ou bien beaucoup plus que tout le Canada ne vaut
هنا واش اللي بيقصدنا هو ان هذاك الشيء اللي خسروا على هذه الحرب كلها هي من اجل هذيك كندا ومن اجل هذاك هذوك القطاع هكتارات ديال الارض ما كاع ما كتسواها كندا. هاد انسيستيت على هادشي هذا لانه جاينا فواحد لا كاستيون. مزيان. هادشي هذا راه كان لو ديسكور ديال مارتان، كان الخطاب ديال مارتان. هادشي هذا فاش كانوا هاد لي بيرسوناج ديالنا ماشيين فين؟ ماشيين فوق الباطو للبورسموث، ولكن ما غاديش يهبطوا هنايا بويسكو اون ملتيتود دو بوبل كوفغي لو ريفاج، حيت في الساحل غادي يبان لهم بزاف د مجموعه. وهادشي هاد الناس هادو غوغاردين اتونتيفمون ان اسي غرو اوم غادي يشوفوا واحد الراجل كبير كي ايتي ا جونو، يعني حاط على ركابيه، وقف على ركابيه. اوكي لي زيو بوندي ايتترا. الوغ غادي يديروا له غادي يعصبوا ليه عينيه. بكل بساطه انا غنتفكر واحد لانسيدون، واحد الايفينمون اللي كان هنايا، وهو فاش عدموا واحد لاميغال. اوكي الى فيزيي هاد لاميغال هذا علاش؟ لانه كيف تيقولوا انه ما قادش الحرب ببساطه، ما قتلش ما يكفي من الناس وقتلو، وقال بلي مزيان مره يتقتل شي واحد. اوكي هذا راه جندي البحريه لاميغال اللي غيتقتل لانه ما قتلش ما يكفي من الناس. هادشي كله هو قلنا داخل في الانتقاد ديال مجموعه من الامور في كانديد. اللي كيهمنا هنايا تنقولوا هنا غولوفي دون لو تيكست لا فراز ديكريفون لي في، غنجبدوا من النص الجمله اللي كتوصف لينا تاثير، نقولوا لي في افكت بالانجلي دو سيت غار، يعني ديال هاد الحرب هادي سور ليكونومي ديال لي دو بي، في هاد الاقتصاد ديال هاد لو بي. دوينا على النفقات ولا نفقات ولا خسرات، يعني تندويو على الفلوس. اوكي على ليكونومي على الاقتصاد ديال هاد جوج البلدان. اجي نشوفوا هنايا الجمله ديالنا. اوكي الوغ تيجي هنا تيقول لنا كال ديبونس، يعني هاد جوج لي ناسيون نفقوا قلنا بور سيت بيل كار، هذا نفقوا هذاك الشيء اللي ما كتسواش، يعني على ود هاد شويه د الارض في كندا نفقوا على داك الشيء اللي ما كتسواش كندا براسها. مزيان باش يبين بان خسروا بزاف. الوغ غادي ناخذوا هاد لا فراز هادي كلها هي من هنا حتى لهنا، غادي نكوبيوها ونحطو هنا هي الجواب، هي الجواب ديال لا فراز ديالنا. سي بون. الوغ تيقول لنا هنا سيت فراز ريفيل تال، واش هاد لا فراز هادي علاش تكشف على واحد لا طوناليتي، يعني على واحد لو روجيستر اللي هو ليريك تراجيك ولا ايرونيك. وغادي نشرح كل واحد فيهم غير نذكر به تكونوا بطبيعه الحال عارفينهم. قلنا ليريك جا من لو مو لير، من الكلمه ديال لير كتعني واحد الجهاز ديال الموسيقى، آلة موسيقية تو سامبلومون. ولكن ليريك هنا ملي كنتغناو قلنا بالحب، الحنين، الاشتياق، ما نعرف شي حاجه بحال هكا ديال واحد الماضي، ديال واحد المكان، ديال واحد المرأة، شي حاجه بحال هكا كيتسمى ليريك. كنا تكونوا عارفين المقابل ديالو في اللغه العربيه. تراجيك، تراجيك جا من لا تراجيدي. لا تراجيدي تراجيديا بين قوسين مأساة إلى آخره، يعني أحداث مأساوية. وغنرجع بكم لهنا إلا جينا مثلا نشوفوا فاش دوينا عندنا على لو بير غوريو اللي كيعاود، وحنا عرفنا سيكوش عارف راسو غيموت. هنا ملي تيدوي هنايا تيقول مي جو سوغي مور، غنموت. اوكي غنموت وما غيتعطلوا وانا غنموت، ما غاديش يجيو قبل ما نموت. اوكي يعني عارف راسو غيموت. يعني شنو عندنا واحد لا فاتاليتي، واحد الحتميه، شي حاجه اللي جايه ما كاينش منها هروب. ولكن في نفس الوقت هذاك الشخصيه هذاك لو بيرسوناج اللي عندنا تما المعني بالامر بين قوسين باقي مصمم على شي هدف. مزيان. غنعطيكم واحد ليكزومبل واحد اخر ملي كنهضروا على ليسكلاف ديال سورينام. هذاك العبد اللي لقاه كانديد في واحد الحاله يرثى لها، وديجا دوينا على هادشي دغيا في الحصه الاخيره. هذاك السيد كان في واحد الحاله يرثى لها وعارف بان ما عندوش فين يهرب. العبوديه هي اللي يعني غادي يخدم الاسياد ديالو، يقدر يتباع، يقدر يضرب، يقدر يقتل، يقدر اي حاجه، شي حاجه اللي لا مفر منها.
يعني كاينه هادشي اللي واقع، يعني كاين لا فاتاليتي تمايا. نفس الشيء غادي يكون عند الوليدات ديال السيزيام، متندرسين في الاولى بكالوريا، ملي كيشوفوا اونتيغون حتى هي نفس الشيء. اونتيغون عارفه راسها غتموت من النهار الاول، يعني من البدايه ديال القصه حنا عارفين وهي عارفه بانها غتموت، لكن رغم ذلك تقاتل على الهدف ديالها وكتحاول، وعارفه ان ذاك الهدف ديالها غيكلفها الحياه ديالها. اوكي، كاين واحد لا فاتاليتي تما، غير بين قوسين هذه هي لا تراجيدي. الوغ هذا هو لو تراجيك. ايغونيك ديجا قلنا ايغونيك. شنو هو؟ شنو هو ايغونيك؟ ايغونيك تو سامبلومون ملي كنكونوا كنضحكوا شي واحد عن طريق السخريه. افترض انك مثلا قدرت تضحك شي واحد بشي كلمه قلتيها، بشي حاجه عادي، ما سخرتي من تا واحد، ما استهزأتي تا واحد، ولكن يوم فوا كتبدا تستهزأ باش تضحك، هنا كتسمى ليغوني. مثلا ملي كتشوف مثلا واحد الشخص اللي مفضي بين قوسين كيف تنقولوا في الماط، ما تيعرف والو في الماط، ما تيعرف والو، وكتقول له مثلا تبارك الله على اينشتاين ديالنا ولا شي حاجه بحال هكا. الوغ هنا شنو كدير؟ هنا كتنزل عليه ولا شي حاجه بحال هكا، كنت كتسخر منه. قدرت تضحكو، قدرت تضحك اللي كيسمعك، كتسمى هادي ليغوني. اوكي. ولونتي فراس اصلا، لونتي فراس راه داخله في ليغوني. الوغ تو سامبلومون هنا شنو عندنا ليغوني. الوغ ايغونيك، لو روجيستر ايغونيك هو الصحيح، هو لو روجيستر اللي عندنا. وهنا غنبه لواحد المساله قبل ما ندوز لهاد الشيء هذا. كاين فيكم اللي غادي يلقى مشكل، غادي يلقى مشكل ما بين ايغونيك وساتيريك، وهذا الشيء تقدر تكونوا لاحظتوه هنا في هذه الخدمه هذه، الا خدمتوه بوحدكم هذا النص هذا. هنايا ديجا دوينا على لو بروسيدي. اوكي، دوينا على لونتي فراز، ولكن ما جبناش لو روجيستر ليتيرار. الوغ لو روجيستر ليتيرار اللي كاين هنا سي لو ساتيريك. وهنا غنبين لكم شنو الفرق بين ساتيريك و ايغونيك. قلنا سي كو ايغونيك كنستهزأ من شي واحد، كنستعمل ايغوني السخريه، الاستهزاء، كنقول العكس ديال هذاك الشيء اللي خاصو يتقال باش نضحك، اوكي، وباش نسخر مزيان. لكن لا ساتير او لو ساتيريك هو اشبه ما يكون الكاريكاتور. في الكاريكاتور راه ماشي كنضحك، راه كننتقد واحد الحاجه، كننتقد واحد الشخصيه، كننتقد واحد المؤسسه، الى اخره. مزيان. هنا راه هاد فولتير راه كينتقد هاد الناس هادو ماشي غير باش يضحك ولا باش يستهزئ بهم، ماشي هو هذا الغرض، ولكن ايضا باش ينتقد هاد الشعب اللي هما فيه هاد لا نوبليس. اوكي، هاد الاسياد الى اخره. الوغ هنايا غنزيدو هنايا، لان ما رديش البال بان ما كاينش هاد لا كيسيون، ما كنتش دايرها، غنزيدها هنايا. الوغ le registre utilisé, bien employé dans le texte est le registre satirique. الناس كل الامور واضحه وما تلفوش. سي بون. الوغ فين وصلنا؟ سي بون، سالينا هنايا، وضحنا الفرق بين كل روجيستر. غادي نزيد شي حويجات غير اوغالمون شفويا، وغادي تستافدوا منهم بطبيعه الحال. الا خدينا مثلا الوقيته فاش كان كانديد، فاش دخل لو بي ديال دوغادو، لقى بان هادوك الولاد ديال هادوك لو بي كيلعبوا باحجار كريمه، تيلعبوا بالذهب في يديهم. ولقيته فاش غيجي هذاك الانستيتور ديالهم ولا هذا، اش غيديروا؟ غيلوح هذاك الشيء اللي في يديهم وغادي يدخلوا عادي، غيلوحوا. غادي تجي غريبه الكانديد. اوكي، غتجي غريبه لانه تيشوف الناس كيلوحوا الذهب، وغيدي ليهم، وغادي يعاود ياخذوا من عنده، غادي يعاود يلوح. اوكي، يعني غادي يكتشفوا تما شي حويجات اللي ما كاينش تكون في الواقع.
تخيلوا مثلا واحد البلاد كلها من الذهب الى اخره كاش واقع. الوغ هنا غندويو على لو ميرفيو. لو ميرفيو سي بون. علاش؟ حيت عندنا لو ريال وعندنا عندنا لو ريال وعندنا ليماجينير ولا لو سيرناتورال، يعني شي حاجه اللي كتفوق يعني الحاله الطبيعيه اللي ممكن تكون عليها الحاجه. الوغ ندوز دابا لا برودكسيون اكريت. كنقولوا هنا certaines personnes préfèrent la vie simple. بعض الاشخاص كيفضلوا هذيك الحياه اللي هي بسيطه واللي هي هادئه tranquille de la campagne. هادشي اللي كاين في لا كومباني. d'autres اخرون يعني على العكس au contraire considèrent la vie كيشوفوا الحياه في المدن plus riche. هنا نعاودو نحيدو هاد اس هذا اللي زايد. الوغ هذيك الحياة اللي هي غنية واللي هي كتاتيري ولا شي حاجة بحال هكا. اوكي. الوغ لاكيل دو سي زاتيتود، اين وحدة من هاد لي زاتيتود يعني انت كتشارك، يعني انت من اين وحدين من هاد الناس هادو، هادشي اللي بغينا نعرف. اوكي. الوغ عارفة شنو غادي دير؟ يعني بلا ما نقراو هادي غادي تكتب غادي تعطينا لو بوين دو في ديالك في واحد لو تيكست ارغيومونطاتيف غيكون فيه لي زارغيومون دي زيكزامبل بريسي تو سامبلومون. الوغ هنا اللي كنقترحو هنايا نقولو دوبوي ان سيغتان طون ونعاودو لا ميم ايدي. قدرتي تغوفورمولي الفكره ديالك مزيان، ما قدرتيش تكتب غير داكشي اللي مكتوب. الوغ certains ou bien certaines personnes préfèrent habiter à la campagne. بعض الاشخاص كيفضلوا يسكنوا في لا كومباني. لاش؟ pour profiter du mode de vie باش يستافدوا ولا ينتفعوا ولا يتمتعوا بهذاك النمط الحياة اللي هو بسيط سامبل كيف ما قالوا هما اي ترانكيل اللي هو هادي. الوغ كو دوطخ يعني في حين ان اخرين اوبت بور لا في يعني كيختاروا لا فيل يعني المدينه بور سا ريشيس يعني من اجل الغنى ديالها. اوكي. حتى لاتراكسيون ديالها. اوكي. اتراكسيون يعني الجذب نقدر نقولوا بحال هكا. ميم كنقولوا لا لوا داتراكسيون يعني قانون الجذب. الوغ que peut-on dire à ce propos؟ اش نقدروا نقولوا بهذا الخصوص؟ هنا كنلقى راسي بزز عليا نستعمل عاوتاني هاد لا كاستيون هادي باش حتى نتوما تولفوا عليها، في حين راه ممكن نعاود نطرح اون اوتر كاستيون ولا هنا دو كاستيون ديفيرونت. مزيان. الوغ تو دابور اولا قبل كل شيء il faut rappeler qu'à l'origine خصنا نذكر بان يعني في الاصل لوم ايتن رورال، يعني في الاصل الانسان راه كان عايش ولا كان قروي يعني في العيش ديالو. toutes ces premières activités يعني كاع الانشطه ديال الاولانيين sont plus proches يعني كانوا اقرب ما يكون à celle des habitants de la campagne. اوكي. كانوا قريبه لداكشي تيديروا دابا السكان ديال لا كومباني. De ce fait, revenir sur le lieu d'origine est favorable. تالي الواحد يرجع للمكان الاصلي ديالو يعني حاجه مزيانه. اوكي. انا كنقصد بطبيعه الحال الباديه، حيت تنقارن بين الباديه العيش في الباديه والعيش في المدينه. اون اوتر بالاضافه الى ان يعني هنا بنزيد واحد الفكره واحده اخرى سو retrouver à la campagne يعني انك تواجد في الباديه permet de profiter de l'air frais يعني كيخليك ولا تيمكنك انك تاخذ هذاك الهواء النقي ولا تستافد من هذاك الهواء النقي ولا التعبير non pollué اللي غير ملوث de ces paysages pittoresques et sans silence. وحتى المناظر حتى غير الهدوء غير هذاك الهدوء اللي تيكون واخا ما بقاش نية داك الهدوء اللي كان شحال هذا. وغادي نذكر هنايا بوشيب اللي كيدوي على هذوك لي بومب دو هذوك البضاخات ديال الماء كيديشيغير لو سيلونس اللي كانوا تيمزقوا ولا اللي مزقوا الصمت ديال المكان. اوكي. وحتى لي راديو ايتترا عاد لي مويان دو ترونسبور ولا وسائل ديال النقل. الوغ سون كالم يعني الهدوء ديالو دو سا كيتود. لا كيتود يعني الهداء والعكس ديالها هي لانكيتود. العكس يعني الحزن ولا شي حاجه يعني الهم ولا شي حاجه بحال هكا ايتترا الى اخره. ونكملوا سي لوندروا يعني هذا هو المكان. الوغ سي لوندروا
dans lequel les filles, alors c'est l'endroit dans lequel ok, c'est bon. Alors, c'est l'endroit dans lequel l'humain et l'insan se sont proches de la nature. L'insan يحس براسو قريب للطبيعة et bénéficie وأيضا تستافد de ces avantages من هذا من المزايا ديالها. Ok. Sans oublier que بلا ما نساو أن les valeurs humaines et sociales يعني هذوك القيم الإنسانية والاجتماعية existent toujours dans la campagne. دائما تلقاها في la campagne. Les ruraux غارونتيس لي ريغو هنا كنقصدوا بها السكان ديال الباديه اوكي قرويين هما اللي كيضمنوا اللي كيحرصوا اش افيك لورز زابيتود اي لور تراديسيون بهذوك العادات ولا التقاليد ديالهم بليزيور فالور بزاف ديال القيم اسافوار غادي نعطيو بحال اش لا سوليداريتي التضامن لا توليرونس التسامح لونيتوتي او المعقول بين قوسين كيف تنقولوا حنا لا جينيروزيتي الكرم نعطيو ثلاثه النقاط هنا ممكن نقارنها بالمدينه ونزيد شي حاجه ممكن نحبس هنايا وندير ثلاثه النقاط سيكو كاينين بيسكو كاينين دوطخ فالور هنايا سيتي Alors, il faut insister sur le fait que, ça insiste على أن la ville corrompt les cœurs et les mœurs. ولا les mœurs. نقدروا هاد الكلمة هادي نقدروا نطقوها كيف بغينا. Soit les mœurs أو لا les mœurs. Les mœurs أو لا les mœurs. وهي الأخلاق. وهاد العبارة هادي بوشعيب اللي قالها تيقول بأن هو قال أوروبا والمدينة كتفسد الأخلاق والقلوب. اوكي داكشي علاش عاودنا استعملنا هنايا الوغ لي جون سيتادان يعني هادوك السكان اولا الشباب ديال المدينه سون بلو ديبرافي هما اكثر فساد واكثر انحراف كو لي رورو الى بلا نقارنوهم يعني ديال القريه دائما تيكون ديال المدينه اكثر فساد اكثر انحراف منحرفين اكثر على ديال القريه سويت على بو يعني بسبب لابي هو الاستعمال المفرط ولا الغير معقلان ولا شي حاجه بحال هكا ديال لا مودرنيتي اوكي عقلوا هاد الكلمه هادي تقدر تستعملوها بزاف الوغ فينالومون اخيرا جو فوا كو كنشوف بلي فيفغ على كومباني الواحد يعيش في لا كومباني بوكو بلو ميو كو لا فيل او لا كو دو فيفغ على لا فيل او بيان دون لا فيل الواحد يعيش في القريه احسن انه يعيش في المدينه نقدر نقول شي حوايجات اخرين في لا كونكلوزيون نقدر نكتفي بهذا الشيء هذا الوغ حتى لهنا كتسالي لا فيديو ديالنا نتمنى ان هاد الامور اللي قلنا تكون واضحه اللي عنده شي كاستيون يقدر يخليها لي تحت من هاد لا فيديو هادي في كومونتير او لا يتواصل معايا في الواتساب نتمنى لكم التوفيق